تسجيلات الرمال خيارك الأمثل لتسجيل وتصوير مناسباتك. تغني للكلمات بكرة على الليلة هدوه أجوا عندي الاستخبارات بعد الحفلة على السجن ودوه. عبينا الليل البغات وردوا هالليل يردوا تنحيي كل السادات يا ويلي اللي بنزل حدو موعدنا هنا بالذات أكلمي ولا ألحان يا حلالي يا مالي الأجهزة الأمنية ما بتخوف أبو عدنان في كوبر ظهري يا خيي أبو عاصف مع مروان. كل الأجهزة الأمنية ما بتخوف أبو عدنان في كوبر إيل الأبية أبو عاصف مع مروان. للأبطال التحية التبرك بالميدان راح أقطع راس الحي يا محمدين الثعبان يا هلالي يا مالي هلالي يا مالي أيوة. هلالي يا مالي هلالي يا مالي كلماتك مش مريحة ركز وانت بتتكلم خايف لما ينزل عريحة على الحيط نرسم له سلم. أيهم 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 كلماتك مش مريحة ركز وانت بتتكلم خايف لما ينزل عريحة على الحيط يطلع على السلم. قلوب الليل جارحة عليها موضع بلسم تحطيك تسريحة قدم عقبال تقدم شكله في الشي شريحة راسه مشطوب جنان يا حلالي يا مالي شد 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 في غنائي شكلك بتعمل مندوب يا مسخم للوقائي استغفر المولى وتوب على كبالك في دائي عيوب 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 ما بيلزمنا في الميدان يا محمد استغفر توب واقرا ايات القران يا هلالي يا مالي يا هلالي يا مالي عرض المناديب غنيناها من زمان عيب عليك الليل عيب تحكي وتنطق من اللسان في راسك فيش تهذيب شاطب مخك بعدنان لو ما كنت لقلبي كريم طخيت الليل بالنشان وعذبت الليل تعذيب وعلى المغارة أبو فلان وروح من دون الجراجيب وعلى السماعة يا إخوان روكو هدي بالترتيب واعرف بالساحة الفنان يا حلالي يا مالي يا حلالي يا مالي حلالي يا مالي يا حلالي يا مالي الستيري ولا الفضيحة عاجة هذرب وتغني متحالي في لجنة ريحة روح رئيس اللجنة نستيري ولا الفضيحة شو بتهذرب شو بتغني متحالي في لجنة ريحة الله يسلم هاللجنة محمد مثل سميحة عيب اللي طني ورني أبو الوجه القبيحة بيتحدى أكبر سلطان يا هلالي يا مالي يا هلالي يا مالي كف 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 Oh, oh, oh.
الليل يا ليل قولوا معي ليل قولوا ملك ربان ملك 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 حسوني بعد شوي بدي اشوفه لابس سطره شتويه وجايينا بنص الصيف لا قدر ولا شخصية وجاي يتحدى ملك الكيف الله لابس سترة شتوية وجاييني بنص السيف هي ما إلك هي خلوني بدك اقطع راسه بالسيف سيف خشب مكسور حطوا على راسه طكية تنغطي الصلعة هالإرشير روكو هدي يا خيي واعرف حجمك في الميدان حلالي يا مالي حلالي يا مالي حلالي يا مالي حلالي يا مالي بهدد السقيطة وبدو للناس يفزع أنا لابس جوكيطة لأنك عقبالي مسكع طيب يا محمد يا عييطة مين هالساحة ودع بنت الكلمة العريضة وتمتي ساحة الميدان يا حلالي يا مالي يا حلالي يا مالي الله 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 في الرحاب انت غالي علي غنينا تحدي وفتحنا ابواب طنبسط هالاهليه اخوي ومن عز الاصحاب يا ابن العبوديه خيالي بيعلى الركاب وبكيم الحمل من علي فارس ما بهاب ذياب النزل على البريه سامحونا يا اصحاب ويعطيكوا العافية في الميدان أحلى فنان أبو عدنان أخوي وحبيبي